هلا، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم بنت خالتي جاية من بلجيكا، فعاجبها منسف، فحوديها على مطعم اردني كلش كلش طيب ومشهور بعمان. هو هواي اكو مطاعم يسوون المنسف، بس هذا كلش طيب وقعدته حلوة، وطبعا هوا وبرد وتكاسي ماكو. هذا تاكسي، لقيت تاكسي. طبعا المفروض اني اطلب تاكسي ويجي، بس اهلي رادوا اطلب لهم وما اقدر اطلب بنفس الوقت. المهم شفتوني لقيت تاكسي وهاي وصلت، هسه اصور لكم. أصور لكم شوية المحل وديكوراته. طبعا ديكوراته كلش بسيطة وتحسوها تراث. ماما من كل قطر تكتبي لي أغنية، سطر ساعة هيك ساعة. أتمنى أصور لكم الأردنيين شلون ياكلون المنسف. هم أصلا يقولون دحبرها، يدحبروها وياكلوها. هسه أسوي لكم شلون. يامي يامي. هاي شنو هاي؟ هاي الباچة؟ يا لهوي، أمي حتاكلين باچة نص الليل؟ يلا أهم شي البصل الأخضر حبيبي. يلا بينا يلا بينا. أمي تقول سلمونا سلموا نفسكم. مساء الخير أمي. هسه خلوها فلسي فلسي. هاي عيونه لبسي عدسات؟ شو ما بيلسان. كلها ايدها بالتمن. دحبرها دحبرها. لا لا سمحي معقول. زين ناخذ شوية لحمة. وهيجي. طبعا انا دا اكلها هيجي، بس هم غير طريقة. صبغة ضافرش عمد الثريد. طيبة؟ ويلا شنو هاي لحم؟ هاي شنو هاي؟ حطي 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 جميد لبن لبن اسكي اشي دحبرها الهط بذكاء. كرش بذكاء. بعدها اللقمة ما خلصانة. دوقي معودة اللقمة ما خلصانة. هسه من تخلص لحمة أنا آكل منها. لو ما اعطيتك لحمتي. يمه يمه. باعوا هم هاي بصلاية، هاي شوية لحم وتمن، وهيك يسوون. لا تلعب نفسكم، بس هي عادات وتقاليد. شي بعد يسووها مثل الكبة وياكلوها. عند الله موصل الاكل النبي موصل الاكل باليد. طبعا يخبل، يجنن، لا زفرة لا شي، شنو بعد؟ لا شي. لا شياتين. لا شي، لا شي ولا شياتين. ما اريد اشرب بيبسي. مفيد للصحة، لحم، بروتين، كربوهيدرات، بلا مقالي. نشويات. بس هذا الخبز شيليه، بعدين بصعب ضغطه. نشويات. ها صدق، ما اقول لكم همين شو يسوون، يجيبون هاي الخبز الشراك. هم اسوي لكم نموذج. بدأت تشيل الخبزة. هاي الخبزة وياها لحمة ونفس اللقمة. هاي تصير دسمة كلش. شنو؟ ما احكي لكم حتى تليفونك المنسف. شنو؟ شو ردتي تقولين؟ اصلا هذا الجميد اللي هم اللبن يسموه، هو نفس الاكل الكردي اللي احنا كنا ناكله باربيل، نفسه. شو اسمه؟ داندوك؟ لا مو داندوك، بس هو نفس اللبن. يعني اني لانه تركت اربيل واني صغيره، بس نفس اكلنا يعني، فاحنا من هاي نحبه. محدثتكم اختي. صار لي ساعة أقول هذا منو، هذا منو، طلع وائل كفوري. أقول أنا شايفته لهذا، هذا سعد بن جابر. بعد منو أكو ذولا منو؟ خل أشوف. ابن عمي. شو يجيب ابن عمك هنا؟ هذا سعد بن جابر. طلعت برا شوية لأنه أني أحتصر من الأماكن الضيقة، يصير عندي هيك ضيق نفس، فطلعت شوية آخذ هوا. أني وإيدي الوسخة كلها تمن وجميد. شوية آخذ هوا وأرجع أكمل الشوط الثاني. خلصت، يعني باقي شوية تمن بعد ما أقدر. خليك هاي طاسة عليها. نختمها بشنو؟ نشرب شوية جميل. ما أريد أتوقف. حامض طيب. bye bye. bye bye. هاي بعد المنسف. لازم افتحه. قاعد تسوي صار لك ساعة. طبعا هم يخلون شويه، بس انا اخذها مليانه. يلا اي. خلاص خلصنا الأكل. المفروض بعد المنسف واحد يروح ينام، بس أهلي قرروا يروحون للمول. هو المنسف شنو؟ مثل الدولمة، احنا من ناكل الدولمة مو رأسا ننام، المنسف هم هيجي. يا من يناولني مخدة هسه. احب القهوة العربية، بس الاردنية مو هالقد احبها، احب السعودية الشقرة. خلي اراويكم. هذا الشارع اسمه شارع البوليفارد. حلو، احب الشتاء بالليل، سلوفة مطرة ويا هاي الاضوية تخبل.